مدينة العيون بأقاليمنا الجنوبية، تألق النادي البلدي العيون في المواسم الأخيرة ضمن البطولة المغربية لكرة القدم سيدات. ومن أبرز النجمات في هذا الفريق اللاعبة تكبر البيهي التي ساهمت بأهدافها الحاسمة في تسلق النادي البلدي لمدينة العيون. سلم المجد المحلي. تكبر لاعبة البيهي ابنة مدينة العيون تعشق كرة القدم منذ نعومة أظافرها، وقادت فريقها في الموسم الماضي للفوز بلقب البطولة بعد تسجيلها للهدف الفوز في مرمى الجيش الملكي. كرة البيهي نجمة تلمع في السماء الكرة النسوية بالمغرب. البدايات ديالي كانت في الحي، كنت كنلعب كرة ديالي، كان الأخ ديالي الحبيب هو اللي نقول هو اللي وراني كرة القدم. المهم اليوم عندي ماتش مهم جدا مع الوداد متصدر البطولة. المهم ترينينا مزيان، كنوجدو، انا وجدت هذا الماتش مزيان باش نكون ان شاء الله نكون في النهار ديالي ونرجعوا الصدارة ديالنا بما ان بطل المغرب. كل ماتش كنوجد على اساس كان باش نماركي. هذا الماتش كان match différent على الماتشات لاننا كنا في الرتبة الثانية، وانا تحديت راسي وتحديت بزاف باش نماركي ضد الوداد باش انا نكون السبب باش نكونوا في الصدارة ان شاء الله. الحمد لله. بالنسبة للاعيبه تكبر البويه غنية عن كل تعريف. البويه كانت السنة الماضية كانت غادي تحترف، جاها عرض في الامارات وفضلت انها تبقى مع النادي البلدي مخلصة وبقات معاه وحققت البطولة، وهي اللي ماركت هدف ديال الانتصار في السنة الفارطه. وكما شفتي المباراة ماركت هدف ولا اروع من ضربه خطه مباشرة، وكنتمنى لها التوفيق في مسيرتها الكروية وفي حياتها الشخصية.